عليكم l'équipe، ان شاء الله تكونوا بخير وعلى خير. مرحبا بكم في فيديو جديد تاع عنابة. كما العادة كل يوم فيديو ولا زوج ولا ثلاثة، ça dépend فينا الوقت. هنا رانا في سانكلو في باتريس لومومبا، راح نعديو بربي ان شاء الله كيما طلبوا منا الناس ياسر و insist او ياسر على كاروبي. قال لك يا خويا ديما توصل وما تعديش على دارنا، ما تعديش على كارطينا، ça dépend كيفاه تدور، دور هكا ولا هكا، ما تعديش على البلايصه اللي حابينها. يا خويا راح نديرو لكم خاطركم وراح نعديو على كاروبي، les villas تاع كاروبي، من بعد نهبطو على كاليبسو بربي ان شاء الله. هنا انا وين مجد الرحمة سانكلو مونبليزون. وجماعة تاع سريدي سامحوني طولت عليكم شوية، جماعة تاع جوانو كيف كيف، بو خضرة aussi طولت عليكم شوية، بصح هم جايين الفيديو جايين، حنا كل يوم نصوروا بربي ان شاء الله، جايين نصوروا عنابة كاملة كل. تاع سريدي لازمها نهار وحده اخويا. جوانيا وجوانوا وقرابي ماهوش حاجة. بو خضرة كيف كيف، بو خضرة بو حمرا تسمى على بكري. سيدي عمار aussi، سيدي عمار aussi انا جايين. سيدي عمار شوية جبدة شوية، malgré في ال plat بس شوية جبدة. المهم جاي كلش جاي بربي ان شاء الله كلش جاي، بقاو تبعوا معانا بركة. ديما راكم تشوفوا في البلاد وراكم تشوفوا في à peu près واش قاعد يصرى. Bon نطلعو les villas كاروبي. Normalement الطريق هادي هي اللي حساب واش قريت هادي هي. ما طلعش حتى الفون ندور منا. J'espère نكونو عادين على كارتيك اخويا. Parce que هادي هي الطريق اللي تكتبت عندي انا، تطلع الفيلا تاع كاروبي وتهبط الهبطه تاع كاليبسو. هادي هي الهبطه تاع كاليبسو اللي نعرف. اما انا كاين les villas منا فوق mais je pense pas كاين تما. الطريق الله يبارك هي متعة. معدولة bien. ها خويا عندي ولا كاليبسو. ها كاليبسو. منها نكملو نديرو طلع ل centre-ville باش نكملو la partie تاعنا الاولى تاع الصباح. ومع الاخر تاع الفيديو ديما لازم نديرو في خفيفة على البحر. اليوم نصوروا، يعني صورت، ça y est، صورت Saint-Cloud، plage des Juifs، جوية تاع les rochers تاع Saint-Cloud aussi. طلع خفيفة على البحر، نحطها في الاخر تاع الفيديو بربي ان شاء الله. Parce que انا كي بديت من Saint-Cloud. هذا سبيطار كاروبي، ربي يسترنا ان شاء الله، urgence. نعديو على، نروحو نعديو على طرف من la rue Philippe، مش la rue Philippe، نعديو على قنطرة الهواء ونعديو la Place d'Armes. كاين الناس اللي قالوا لي عدينا على la Place d'Armes جهة الريبة. ونخرجوا normalement على la rue Sénira. مجد ابو مروان à gauche la rue Philippe. حنا راح نهبطو من هنا باش نخرجو على ال centre تاع la Place d'Armes. عم بالي كاين ناس عندهم des souvenirs هنا، وعندهم aussi كاين صراو des accidents هنا تاع الدار ديال اللي رابو. يا خويا سامحونا على كان فكرناكم بحوايج مش ملاح، سي قريت les commentaires aussi. ربي يرحم اللي ماتوا ان شاء الله. Voilà حنا في القلب تاع la Place d'Armes. الرحبة بكري مازالت رحبة خفيفة، مازال يبيعو فيها شوية. En face كيما راك تشوف théâtre، او en face او باين la fin خلاص تاع الطريق. ورا البطيخ هذاك. Voilà la rue Sénira. الناس في les banques مازال تسنى، مش هتسنى في صداقة، تسنى في صواردها. Kiosque chinois. دركا ندورو ندخلو للكور. Voilà راح يكون هذا هو الفيديو تاعنا دركا تاع الصباح، ومن بعد انا نديرو فيديو واحد اخر ان شاء الله. J'espère يكون عجبكم، ما تنسوش تفرجوا la vidéo. كاش.